كل ما انزل game solo squad يجي واحد يعرفني ويظل يهايط علي. تعالوا شباب، اسمعوا هذا شنو قال. انت عباس يحيى التيك توكر؟ اي، انا عباس يحيى ونازل solo squad، تفضل شو تريد؟ اقول لك انت صاير لاعب تنزل solo squad؟ اذا انت زلمة خليك بنهاية ال game. حلو، فوقها تهايط. يلا راح انتظرك بنهاية ال game، هاي اشوفك شو تسوي، حالك حال البقية بس هياط. وهنا نزلت بال mood على مود اتواجه وياه. وين كنتوا توكم اللي نازلين؟ نقعد. شباب، فضلا وليس امرا، اشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. اسطورة ال aim. هذا اللي هايط عليه سوى ولا بين اسمه بندرتا.